السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. مشاركة من أخونا الكريم على القناة بخصوص المشكلة اللي احنا شايفينها دي، لأن دايما بتحصل المعجون بيطقطق من على خصوصا المسطحات والأماكن اللي بيتربى فيها معجون، وبيبدأ يحصل صدى وبرومة زي ما احنا شايفين. حابب يعرف سبب المشكلة وعلاجها ايه، وكنا نزلنا على المنتدى الكبوت زي ما احنا شايفين من جوه متعصر، يعني هي خبطة أو حادثة قديمة والكبوت متعثر. فكنا نزلنا الصورة دي على المنتدى، وبناء على بردك مشاركة الأعضاء إن شاء الله هندرجها معانا يعني من ضمن أسباب المشكلة وعلاجها. اللي حصل في المرمى دي واضح كده إن هي كانت خبطة جامدة جدا، وكانت محتاجة تغيير كبوت، ولكن يعني شكلهم كده على أساس الفني وصاحب العربية اتفقوا إن هم يلموا المرمى دي يعني من أقرب سكة زي ما بينقال، بدل ما يغيروا الكبوت. طيب التعامل السليم اللي يتم في حاجة زي كده عشان المعجون ما يطقطقش في الحاجات اللي هي الكبوت والكلام ده ايه؟ المرمى تتصنفر كويس جدا وتاخد برايمر ايبوكسي. ليه برايمر ايبوكسي خصوصا بقى في المرمى دي بره وجوه؟ لان هي اتشد فيها اكيد يعني اللي هي مكنه الشد، وممكن يكون ادى حموات وخبطات وده وده، يعني حصل فجوات ودقدقه كتيره جدا في الصاج. فلما الصاج يتطهر ويتصنفر وياخد ايبوكسي قبل المعجون، هتضمن اللي كل مكان في الصاج اخد من برايمر الايبوكسي. فهيكون من الصعب ان هو يوصل له ميه، حتى لو المعجون لا قدر الله بعد كده طقطق. يعني المعجون طقطق اهو زي ما احنا شايفين فيه صدى، لا المعجون بقى لو طقطق الميه مش هتعرف توصل للصاج حتى لو اخترقت المعجون. ليه؟ هيكون في ايبوكسي تحت ماسك في الصاج، هيمنع ان الميه توصل للمعجون. تاني حاجة، بعد ما هندي الايبوكسي طبعا ونصنفر تمام ونبدأ اللي احنا نمعجن، نختار المعجونة الخفيفة اللي هي المعجونة السفنج دي، اللي هي في انواع معجنة بتلاقيها خفيفة كده او سفنجية، او يكون نوع معجون كويس. ولكن في الاسواق معاجين اسمها معاجين خفيفة تسمح ان انت تربي منها كمية كبيرة، ما تقلقش تملى معاك، يعني ما تكونش معجونة تقيلة على الصاج تطق من اقرب حاجة. وفي معجون فايبر، يعني ممكن تنزل بردك بعد ما تدي الايبوكسي وتصنفر الايبوكسي. المعجون الفايبر ده ميزته ان هو ايه؟ قشرة واحدة يملالك مكان زي ده. فهي مطلوب من السمكري يتعب فيها شوية بحيث ان ما تاخدش معجون، على قد ما يقدر يخليها ايه؟ تاخد معجون خفيف، قشرتين ناعمين خفاف او قشرة ناعمة خفيفة، ويبدأ ان هو يبطن فيلر. ولكن اللي هيتم فيها ان شاء الله تتصنفر كويس، تاخد اوبوكسي تمام، تبدا ان هي تتمعجن بنوع معجونه كويس، معجونه خفيفه، معجونه بتملى وفي نفس الوقت مش تقيله على حاجه زي كده، عشان خاطر لما يجي يقفل الكبوت ويفتح الكبوت ويرزع في الكبوت ما تطقش بسهوله. يعني الايبوكسي ان شاء الله هيأمن لك الحته دي كويس. وتبدا اللي انت تصنفر وتحاول ما تخليش كمية معجون كبيرة يعني على المكان ده. وبعد كده تبدأ اللي انت بعد كده تطبق بقى ولو بطنت بالايبوكسي هيكون حاجة كويسة جدا برضك، يملى لك اي فراغات في المعجون، ما يسمحش بمرور اي حاجة انها توصل للمعجون وللايبوكسي وبعد كده الصاج والكلام من ده، او تبطن فيلر. ولكن خطوة مهمة جدا في مكان زي ده انك تبطن بالايبوكسي برايمر، علشان خاطر لو حتى المعجون طقطق كده ما يعملش شكل الصدى اللي احنا شايفينه دون. يعني ادي الفكره كده على السريع يا رجاله، واللي عنده اي اضافه يسيبها في التعليقات. كان في شويه اضافات جت على بردك البوست دون، ان ممكن المعجون يكون نوعه مضروب او بايظ او اي حاجه، ولكن ما نفتكرش يعني نوع المعجون او حاجه. هي محتاجه بس عمليه ايه؟ تطهير للسطح كويس واضافه ايبوكسي برايمر كويس جدا للصاج، مش فيلر. احنا بنقول ايبوكسي برايمر مش فيلر. الفيلر ده يكون بعد المعجون. الفيلر الايبوكسي كويس للصاج، الفيلر كويس للمعجون مش جيد للصاج. الايبوكسي هيكون اقوى. بس كده، اللي عنده اضافه يسيبها في التعليقات يا رجاله. عاوزين نعالج على الوضع ده، نتخلص من كل الصدى والمعجون المطقطق ده، ونبدأ ندي برايمر ايبوكسي، وبعد كده نمعجن ونصنفر المعجون وندي فيلر ونرش ان شاء الله تبقى الامور تمام تمام. في حالة انك لو مش عاوز يعني تغير الكبوت. اللي عنده اي اضافة يسيبها في التعليقات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.